بسم الله، زعما احمد يعني تقرا بسم الله. مرحبا بكم خاوتنا، السلام عليكم. مجوهرات الإخوة عمري ترحب بكم ومرحبا بكم كاع. الحمد لله. يرحمك الله. يا كورونا. ها مرحبا بكم، السلام عليكم. مرحبا، الف مرحبا. مازال ما قلتهاش. partagez partagez ال live، كاينه surprise شابه ان شاء الله. partagez partagez تشو ال live، طلعوا لنا تشو المباشر. طلع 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 طلع. احمد وين راك؟ راني هنا. راك هنايا، مانيش نشوف فيك. طلع طلع. زيد زيد طلع، زيد زيد زيد. صافي قلت لك بلا. ها ايه خاشتا عندك باش تطلع. partagez partagez ال live، كاينه surprise شابه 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 تعجبكم. مرحبا والف مرحبا. بارطاجيو لنا تشو ال live، هاي كاينه واحد المفاجأة. مرحبا بكم، السلام عليكم. السلام السلام عليكم، السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتنا، السلام عليكم. مرحبا بكامل الناس اللي يتبعوا فينا من داخل ولاية البوليدة ومن خارج ولاية البوليدة. نتحوا كامل الناس اللي راهم يتبعوا فينا واللي راهم يبارطاجيو ويكومونتي، بارك الله فيكم، نشكرهم بزاف بزاف. اللي جاو لينا ثاني نشكرهم بزاف بزاف، بارك الله فيهم. خوتنا كاين حبيت واحد قبل ما نبداو ال live ونعرض لكم السلعة، حبيت نقول لكم على واحد الامرين، زوج صوالح حبيت نقولهم لكم قبل ما نديروا هذا ال live، باش كما حنا نقولوا ما نغلطوش مع خوتنا. اول حاجة كاين بزاف راهم يجوا لينا وكما حنا نقولوا يقول لك ورينا الذهب، كي يشرو حبوا يشرو حاجة كي نجبدوها لهم كي يسوونا شحال الجرام، نقول لهم مثلا 900 ولا 880، تقول لنا بصح انتم قلتوا باللي 830. خوتنا نصحوا لكم المعلومة، كي نقولوا حنايا 830 معناتها ماشي كاع الذهب اللي عندنا، باش ما نغلطوكمش كيما كاين ناس بزاف راهم يغلطوا فيكم. خليها مليحة، رجع رجع. كاين ناس بزاف راهم يغلطوا فيكم، يقول لكم ها مثلا عندنا 830 كذا كذا، تروحوا كاع. لا لا، ممكن في الفيترينا تلقاو حاجة ولا زوج حوايج ولا ثلاث حوايج بديك السومه هذيك. بالمعنى تحوسي على تحت 800 كاين، شفتها هذا هو. واللي كان تقول لي خويا عطيني تحت 800 في الجرام، نعطي لك تحت 800 في الجرام. تقول لي خويا عطيني تاع 830، نعطي لك تحت 830. تقول لي خويا اعطيني تحت 850، نعطي لك تحت 850. تحوسي تاع 900 كاين، تحوسي تاع 920 كاين، تحوسي تاع 950 كاين. هذا هو باش تعرفوا برك، ماشي معناتها تجو على 830 ما كي تجو تقولوا باللي لا لا وراكم كذا وكذا. هذه باش نقولوا نوضح لكم دركا، هذه باش تعرفوا، هذه معلومة ما من عندي ولا من عند اي انسان واحد اخر. ما كاش من هذا الذهب كامل كاع ب 830,000، ما كاش، هذه ما كاش. كاين صوالح بالسومه هذه الاولى اللي قلتها لكم، واللي ما حضر ال retard يعاود يسمعها. خوتنا نذكروا ان المحل تاعنا متواجد في دائرة واد العلايق ولاية البوليده. رقم الهاتف تاعنا هو 06 74 65 50 19. الحاجة الثانية اللي هي واش هي خوتنا، كاين بزاف bijouterie راهم يوقعوا في ذا الخطا وراهم مغلطينكم فيها، اللي هي كي يقول لك ال cassé كي تحبي تبيعي السومه وكي تحبي تبدلي السومه، هذه ما كاش منها خلاص كيما يقولوا، ما كاش منها قطعا. اللي يقول لك باللي السومه تاع ال cassé سومه وكي تبدلي سومه واحدة اخرى، هذه ما كاش منها، باش ما نقولوش الفاظ اخرى، هذه ما كاش منها. ال cassé عنده سومه واحدة. اللي يقول لك باللي هذه ما تسمعوهاش منه ومن خواتنا، هذه تسمعوها غير عند مجوهرات الاخوة عمري، الصدق والمصداقيه ان شاء الله. كي يقول لك تحبسي تحوسي تبيعي مثلا ال cassé راهو 700، ال cassé راهو 700، هو يقول لك اختي كي تبدلي 700 وكي كي تبيعي 700 ولو كان تبدلي عندي نحسب لك 720,000. هذيك ال 20,000 اللي رايح يزيدها لك وانت تعتبريها انت باللي ربح ليك، هي لا، هذيك تعتبر كما حنا نقولوا خدعه، معناتها اللي زادها لك ليك في. في ليك انتيا، يعاود يزيدها هو في الذهب تاعو. وهذه غلطه كاين جميع بزاف راهم يغلطوا فيها، وحنا ثاني وقعنا فيها، معناتها ما تحققناش فيها، وما شغل كي كبرنا فتحنا كبرنا شفنا الناس تخدم هكذا نخدموا كيما هما. بصح كي تحرينا ونصحونا الناس اللي يخافوا ربي، خوتنا partagez هذا ال live قد ما تقدروا باش تعم الفائده. كاين ناس بزاف كيما نقولوا نوروهم بهذه المعلومة هذه، كنا نغلطوا فيها، بصح دركا الحمد لله شرعا وقانونا وعرفا ما كاش منها التبدال سومه والبيع سومه، هذه ما كاش منها. اللي يقول لك هكذا راهو غلط، قول له راك غلط. هذه خذوها من عندي، كي نقول لك حاجة ديها من عندي مأكده ومحققه. ال cassé عنده سومه واحدة، تبدلي ب 700 ولا تبيعي ب 700، السعر تاع ال cassé في العالم عنده سومه واحدة. هذه هي خاوتنا، معناتها كي تحبي تبدلي هذيك شغل مصياده. شتي كي يقول لك ال cassé زعما نحسبوا لك 730 740 تبدال، هذيك مصياده يصيدك بها 40,000 اللي زادها لك ليك يعاود يزيدها في ذهبه هو، وما درنا والو. هكذا خاوتنا، هذه المعلومة اللي عرفها دركا يفيد بها كش واحد راح يشري ولا يفيد بها خاوتو. هذه كما يقولوا نصيحة ومعلومه ما تلقاوهاش منه ولا منه. يعني هذه زوج صوالح قلناهم لكم خاوتنا، ماذا بكم partagez هذا ال live. نذكروا ان المحل تاعنا متواجد في دائرة واد العلاي ولاية البوليده. رقم الهاتف تاعنا هو 06 74 65 50 19. راكم تلقاونا انا المتحدث، الاسم يونس، وكاين هذا ناحية بافيت باش يعقلوا، الاسم عبد الجليل، والاسم خونا احمد. كاين احنا ثلاثة برك في الحانوت، حنا ثلاثة برك باش تعرفوا، احنا ثلاثة، والحانوت تاعنا صغيرة ماشي كبيره، الحانوت تاعنا صغيرة هكذا باش كي يجوا لينا تعرفوا اللي من تجوا باش ما تغلطوش. خاطر كاين اللي احنا لا ناكدوا هكذا، كاين اللي جاو الواد العليق على اساس باش يشروا علينا، غلطوا راحوا في حانوت واحد اخر وحسبوا لهم غالي بزاف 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 تاع الجزائر، حسبوه لهم قريب مليون الجرام. اما ديك عيطوا لنا قالوا لنا كيفاش وكذا وكذا، قلنا لهم خاوتنا ما شريتوش علينا، احنا ما نبيعوش تاع الجزائر، نبيعوه مليون الجرام باش تعرفوا. صافي على هذيك حنايا ماذا بنا اسمنا يبقى في السوق باللي حنا نبيعوا سومه مساعدة بزاف بزاف بزاف، باش اللي كيشقاو لينا لهنا باذن الله يلقاو الاسعار مرضية. هكذا خاوتنا partagez live قد ما تقدروا، وسمحوا لي طولت عليكم على الاطالة هذه لان فيها فايده لكم ان شاء الله. و partagez قد ما تقدروا، ودوك نعرض لكم السلعة باذن الله، تابعوا معنا. partage partage partage، تحياتنا لكم، السلام عليكم. السلام fleur de خاوتنا partagez ونا ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله. تحياتنا لكم من كامل les bracelets خاوتنا. شو bracelet شحال شباب هذا في الطليان، في الذهب الايطالي، عشاق الذهب الايطالي. هذا فيه 7 غرامات و46، ها هو 920 الف الجرام طليان. اللي تحب تلبس bracelet كل يوم، ها وليك شحال يطيح لك فيه 7 غرامات، فيه 7 غرامات و 46، 7 غرامات 46، 920 الف، يطيح لك 6,850,000. هذه سومة l'affaire تاع l'affaire، هادو affaire طليان، سلعة تاع الطليان. ها هو bracelet 880 pendentif، هذا في الرايكا، والخاتم هذا في الجورديني 800 880، 880 الف الجرام طليان. نكملوا في 880، نكملوا في 880. gourmette امريكا 880 الف الجرام. تحياتنا لكم. جديد غير مستعمل، جديد غير مستعمل، جديدة ماشي مستعملة، جديد غير مستعمل، 880 الف الجرام. هاي حاجة شابه وباهيه ما شاء الله. شوف الامريكا اللي عندها gourmette ومنا تحب تكمل لها. خاوتي partagez ال live ربي يحفظكم. ايه مالي قلت العفسة هذيك تاع HD. خوتنا partagez ال live باش تدخلوا معانا في الطنبوله الماجيه ان شاء الله. Bon عندنا les bagues de fiançailles فيرساتشي، حاجة شابه massif، ما درتوش HD على بالك في ال live. حاجة شابه. كاين هادو كاع يفوتوا 4 ملايين. واش الصرصوره؟ حاجة شابه شابه شابه. هذو في ال massif، اللي يحبوا يلبسوا خاتم في ال massif، حاجة solide شابه. حاجة باهيه باهيه باهيه. كاين هكا في ال carré راهو à la mode، ها هو كاين فيه في الروج وفيه في ال blanc. ها هو ال blanc تاعو شو شحال شباب. massif هادو خوتني يفوتوا 4 ملايين، من 4، 4 و200، 4.5. مرحبا بكم كاع خاوتي خياتي، مجوهرات الاخوة عمري ترحب بكم. المحل تاعنا متواجد في ولاية البريده، دائرة تدعى اللايق، ورقم الهاتف تاعنا هو 07 77 42 34 11. وعندنا جيزي 0، عندنا موبيليس 06 74 65 50 19. مرحبا بكم، نساعدوكم. وعندنا انا دايرين تخفيضات كيما نقولوا، انا دايرين les prix raisonnables، ماشي تخفيضات، ما نقولوش تخفيضات. السومه حنا دايما السومه دايما على العام، العام يدور 12 شهر، 12 شهر العام يدور وحنا نبيعو رخيص. دايما حنا منقصين في les prix. واللي جاو لينا دخلوا les commentaires اللي فاتوا، شوفوا الناس اللي جات عندنا دارت لنا les commentaires شابين وعرفوا الحقيقة باللي حنايا نبيعو رخيص، نبيعو رخيص par rapport حوانت واحد اخرين. هذه حقيقة، ماشي قال كيما نقولوا، ماشي قولا فعلا، شوف بالفعل صح. كي تجي لهنايا تصيب les prix حاجة كيما نقولوا بالطبع. كاين هكذا في شانيل les bracelets خوتنا، كاين السلعة. مرحبا بكم، ونقول لكم جبنا لكم مناقش اللي تحبوهم، اللي يحبوا المناقش هذو. هذو في الهلال شو شحال شابين، شوف حاجة باهيه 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 ما شاء الله. شوف هذو تلبسوهم كل يوم في بلاصة مناقش تاع دايما ديروا هذو. كاين هكذا، كاين في النجمة، هاهم النجمة فدايرين، هاهم لبستهم كيفاش تجي دايرة. خوتنا بارطاجيو لنا ال live. هاهم هنايا كاين في القلب هادو، اللي حاب يدير cadeau، اللي حاب يدير مهيبة تاع المولود. كاين وقيلا كاين اللي يديروا مهيبة هذيك تاع المولود. نقول لك خويا روح دي مناقش هنايا المرا تاعك ب 1300 ولا 1400. مرحبا بكم. gourmette bébé في الطاليان 900,000، مليون، مليون و100 في الكارتي، حاجة شابه. تحب تكتب اسمها نكتبوا لك اسمها لهنايا، اسم ال bébé، la date de naissance والاسم نكتبوهم لك. كاين هكذا في البابيون نطيحو لنا، شوف كاين هكذا في التراف، هاهم حاجة شابه ثاني. كاين gourmette هكا شابه تاع style 5، اللي يحبوا دير 17 و50,000، 1,750,000. هاي 1,750,000. هاي شوف كيفاش دايرة، حاجة شابه وصحيحه، la chaîne تاعها رقيقه بصح صحيحه. اللي عندهم سناسل تاع الدمعة وحبوا يكملوا لهم المناقش تاعهم، هاهم يديروا 1,400,000، 1.5 مليون. هذه في الروج، هذه في ال rose، هاهم تاع القطرة، كل واحد واش يعيط لهم، تاع القطرة ولا تاع الدمعة. كاين هكذا في الموف، كاين في bon خوتنا les parures تاع الكارتي، هاهم شحال يدير هذا، شحال يدير 15,700,000. هاهم 15,700,000. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بك، خير. عندنا les chaînes هكذا تاع toujours، هذو يديروا من 4 ملايين، من 4 ملايين و400 وطلع. مرحبا بكم خوتي. وكاين ثاني واش كاين؟ كاين هذه tapis d'or في l'affaire، انا حاطين la photo تاعها 940,000 درهم. هذه جديدة جديدة جديده، السومه ما شاء الله. ها خوتنا ال qualité تاع الوسمو ماهيش تبان مليح، تاع درونا. هاي حاجة شابه. كاين ثاني الامريكا، هذه الدبابة الامريكيه، هاي ال prix تاعها في la page، سيبوها في la page. ها هذه ثاني سمتها l'affaire 850,000 للجرام تاع الطاليان هذا. عليكم السلام ورحمة الله. واش نزيدو لهم ثاني؟ ايه المسايس، ندخلو المسايس. عليكم السلام ورحمة الله. لاباس خير. les bracelets، سمحي. ايه. هادو 6.5 ملايين يديرو. ها سيبو les prix تاعهم في la page، 6.5 ملايين. ها. 6 مليون 6. هادو ما فيهمش السلك خاوتنا، ذهب صافي، ماشي هادوك تاع السواره يجوا فيهم السلك. مسايس دخل هذا الموديل، راهم يديروا 9 ملايين و200. 9 ملايين و200. زيدي دراهم. لازم. كاين هذا الموديل ديال 12 مليون ونص، فيهم 14 غرام ومعاهم. بصح باش غير بالدراهم هي تدي la brillance اللي فيها حاجة شابه. يديروا 12 مليون ونص. سوديها برك 20 ولا حاجة شابه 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 باهيه. الله يسلمك. كاين هكذا في ال simple يديروا 9، شحال يديروا هذو؟ يديروا 9 ملايين و simple. الذهب تاعهم الله يبارك شحال شباب، يديروا 9 ومعها هذا اللي يحبوا ال simple. زيد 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 واش توري لهم؟ زيد زيد زيد. كاين واش كاين ثاني؟ ايه كاين هكا دخلونا les trios في ال massif، حاجة شابه ثاني. هاهم ها حاجة شابه ثاني. خوتنا نقول لكم مرحبا بكم كاع، ونطلب منكم تبارطاجيو لنا ال live. والطنبوله ما بقالهاش بزاف، عندنا كل شهر نديرو طنبوله، عندنا 3 فايزين cadeau تاع ذهب كما عودناكم. مرحبا بكم كامل. المحل تاعنا متواجد في ولاية البوليده، دائرة العلايق، ورقم الهاتف تاعنا 0777 42 34 11. ومرحبا بكم خوتنا كاع، والسلام عليكم.